السلام عليكم عزيزاتي، مرحبا بكم معايا في قناتي، قناة فن الجلابة والقفطان المغربي. اليوم جبت لكم فيديو جديد، جليلبات جداد، اخر ما كاين في الموديلات. صراحة جليلبات اللي جبت لكم اليوم راقيين هماويين. اذا بغيتوا تخيطوا شي جليلبه فشوفي الفيديو، خدي افكار، خدي شوفي شنو كاين في الجديد في الخياطة، الفصاله، اللوينات اللي دارجين. فالبنات كملوا الفيديو للاخير، ولاول مرة كتشوف القناة ما تنسيش اختي تشتركي وتفعلي زر الجرس باش يوصلك كل جديد. خليكم على فيديو كي قلت لكم البنات للاخير، فجليلبات ما شاء الله. وغادي نبداو باول موديل. كما كتشوفوا معايا البنات، شوفوا معايا الجليبه مخدومة بالراندا، شوفوا معايا البنات الخديمه ديالها ما شاء الله. صراحة الجلبات ديال الراندا لا يعلى عليهم، كتجي راقية وهماويه في اللبسه ديالها. شوفوا معايا البنات les détails ديال الخديمه كيفاش كتجي. ونمروا لهذا الموديل حتى هو البنات بالراندا، شوفوا معايا كيفاش تجي البنات الراندا حصيره وبالطرز باليد في الجنيبات ديال الراندا، جات راقية وما شاء الله. شوفوا معايا جليبه deux pièces ما شاء الله البنات، شوفوا حتى تناسق الالوان كيفاش كيجي. شوفوا القميص ديالها حتى هو، شوفوا معايا البنات طريزه بالبريد، شوفوا معايا كيفاش جات ما شاء الله، جات راقية ورائعة. ونمروا لهذا الموديل حتى هو البنات جليبه deux pièces، شوفوا معايا ما شاء الله، شوفوا معايا كيفاش جات القميص ديالها مخدوم حتى هو بالراندا. شوفوا معايا البنات ما شاء الله، راندا مطروزه بالطرز باليد، شوفوا معايا البنات، وفيها التكرير في الكميمات ديال القميص. جليبه بالراندا خفيفة هابطة على طول جليبه. شوفوا معايا البنات كيفاش كتجي les détails ديال الخديمه ديالها، جات راقية ودريس خفيف. شوفوا معايا البنات كيفاش مخدوم هاد الدريس، جا رائع في الجليبه. وحتى الفصاله ديالها البنات فصاله عادية يعني، جات رائعة ما شاء الله. ونمروا لهذا الموديل حتى هو البنات جليلبات بالابره الشرقية. شوفوا معايا البنات جليلبات deux pièces بالابره الشرقية وبالراندا خفيفة على طول جليلبه. ونمروا لهذا الموديل جليلبه une pièce حتى هي البنات مخدومة. شوفوا معايا الخديمه ديالها كيفاش كتجي مخدومة بالطرز في الكميمات وفي هكا في الصدر ديال الجلابه. ونمروا لهذا الموديل حتى هو جليبه البنات deux pièces ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا معايا كيفاش كتجي، شوفوا les détails ديال الخديمه ديالها جات رائعة بالعقيدات وصفيفه نص طوق. شوفوا معايا البنات، شوفوا القميص ديالها كيفاش مخدوم، جا رائع ما شاء الله. وهنايا صوره كتقربكم اكثر من الموديل، جليبه راقية للسيدات الراقيات اكيد ما شاء الله. شوفوا معايا البنات les détails اللي في القميص، في الكميمات وفي ال col، شوفوا معايا كيفاش كيجي رائع في اللبسه ديالو. ونمروا لهذا الموديل حتى هو البنات جليبه deux pièces ما شاء الله. شوفوا معايا البنات les détails ديال الخديمه ديالها، جات هكا مخدومة بالسفيفه وبالعقيدات هابطة حتى لتحت. شوفوا معايا البنات هنايا هذا الموديل هذا حتى هو جليبه deux pièces. شوفوا معايا البنات الخديمه ديالها كيفاش دايرة. وهنايا البنات صوره كتقربكم اكثر من الموديل. ونمروا لهذا الموديل الاخر. شوفوا معايا البنات حتى هي جليبه deux pièces ما شاء الله، جليبه مخدومة هكا بالراندا. شوفوا معايا على طول جلابه وبالطرز ديال الابره الشرقية والطرز المسلول. شوفوا معايا كيفاش جا البنات الكميمات، جا رائع ما شاء الله. حتى تناسق الالوان عطاها واحد اللمسة راقية ما شاء الله. شوفوا معايا كيفاش جات فيها الطرز ديال المسلول والابره الشرقية. شوفوا معايا البنات كاين حتى في الكميمات ومخدومه بطريس ديال الراندا خفيف. شوفوا معايا كيفاش جات التناسق ديال الالوان عطاها واحد اللمسة كما قلت لكم البنات هماويه ما شاء الله، جات كتحمق في اللبسه ديالها. شوفوا معايا les détails ديال الخديمه ديالها كيفاش كتجي رائعة ما شاء الله. والفصاله ديالها عادية، فصاله simple. شوفوا البنات كيفاش جات. ونمروا لهاد الموديلات من جديد ديال الابره الشرقية بالراندا. شوفوا معايا البنات هنايا كيفاش كيجيو رائعين ما شاء الله. هنا جليبه بالراندا حتى هي جليبه deux pièces، وهنايا جليبه deux pièces حتى هي البنات بالزواق ديال المعلم، كتجي رائعة ما شاء الله. هنا كموديل عاوتاني موديل اخر حتى هو بالراندا وبالطرز. ونمروا لهاد الموديل حتى هو جليبه البنات deux pièces. شوفوا معايا كيفاش كتجي مخدومة البنات بالراندا على طول الجلابه ومخدومه بالطرز ديال الدقة الذهبية. شوفوا معايا البنات اللوين ديالها كيفاش داير، شوفوا معايا تناسق الالوان ما شاء الله البنات، مخدومة بالبيج وبالذهبي، تواتاو مع هاد اللوين جاو كيحمقوا ما شاء الله. والفصاله ديالها فصاله عادية. شوفوا معايا البنات كيفاش كتجي في اللبسه ديالها ما شاء الله راقية جدا. شوفوا معايا البنات كيفاش كتجي، شوفوا معايا les détails ديال الخدمة ديال القميص حتى هو البنات، شوفوا كيفاش جا. القميمات حتى هما مخدومين بنفس الطريز اللي كاين في السطر ديال الجلابه، دقه ذهبية. ونمروا لهذا الموديل حتى هو جلبه deux pièces. شوفوا معايا البنات مخدومة بالراندا على طول الجلابه، وراندا خفيفة، وهنايا مخدومة بالطرز ديال الابره الشرقية. شوفوا التناسق ديال الالوان ما شاء الله البنات، مخدومة باللوين ديال الجلابه ومخدومه بالشيبي. شوفوا كيفاش جا التناسق البنات، جات رائعة. الكميمات هنايا مخدومين بالراندا خفيفة، والقفيطين حتى هو شوفوا معايا القميص ديالها كيفاش كيجي على شكل الشبيكه، كيجي رائع البنات. هاد الجلابه صيفية ورائعة ما شاء الله، في نفس الوقت كتجي راقية وهناويه في اللبسه ديالها. شوفوا معايا البنات les détails ديال الخدمة كيفاش كتجي ما شاء الله، جلبات رائعين. فكما قلت لكم البنات كنجيب لكم جميع الانواع ديال الخياطة، الانواع ديال الفصاله ديال الطرز اولا الراندا، باش كلشي اولا نرضي جميع الاذواق. هنا عندنا جليبه البنات une pièce، شوفوا معايا كيفاش دايرة، مخدومة بالطرز ديال اليد. شوفوا معايا البنات كيفاش كتجي رائعة، مخدومة براندا خفيفة على طول الجلابه. وشوفوا معايا البنات الطرز وراه منبت العقيق مهرس، جا رائع ما شاء الله، راه واحد اللمسة رائعة وراقيه. شوفوا معايا البنات هنايا الفصاله ديالها حتى هي فصاله عادية. شوفوا معايا كيفاش جات ما شاء الله، شوفوا تناسق الالوان الاصفر مع اللون الشيبي واللون الابيض. شوفوا معايا البنات كيفاش جا رائع ما شاء الله، كتجي كتحمق في اللبسه ديالها. شوفوا les détails ديال الطرز كيفاش متقون ما شاء الله، متقون ما شاء الله، جا رائع في الجليبه. ونمروا لهذا الموديل حتى هي البنات جليبه deux pièces. شوفوا معايا البنات les détails ديال الخدمة ديالها، مخدومة بالسفيفه او العقيدات في نص الطوق، ومخدومه بالطرز باليد. شوفوا هنايا، شوفوا معايا البنات كيفاش كيجي طرز رائع ما شاء الله. هنايا البنات الجليبه راها فصاله مخزانيه. شوفوا معايا كيفاش جات ما شاء الله، شوفوا اللوينات، شوفوا التناسق ديال الالوان. هذا اللوين هذا اللون الاخضر جا رائع مع ال rose fuchsia، جا كيحمق ما شاء الله. شوفوا معايا البنات les détails ديال الخدمة. ونمروا لهذا الموديل حتى هي ديال deux pièces. شوفوا معايا البنات les détails ديال الخدمة ديالها كتجي رائعة هنايا بالطرز ديال اليد. شوفوا معايا ما شاء الله، متقونه ورائعة البنات. في الطريزات كاينين حتى في الجنيبه ديال الجلابه، عفوا في الفتيحات لتحت. شوفوا معايا كيفاش جات رائعة ما شاء الله، فصاله مخزانيه. شوفوا معايا les détails ديال القميص كيفاش كيجي. ونمروا لهذا الموديل حتى هو البنات جلبه une pièce. شوفوا معايا البنات مخدومة خياطة عادية يعني simple، فصاله مخزانيه ومخدومه عفوا بالطرز ديال الابره الشرقية. شوفوا معايا تناسق الالوان، شوفوا معايا كيفاش كتجي في اللبسه ديالها، كتجي ما شاء الله رائعة كتحمق. شوفوا معايا البنات اللون الترابي كيفاش جا مع الموف، يعني جا التناسق ديال الالوان ما شاء الله كيحمق. شوفوا معايا كيفاش كيجي، يعني جليبه راه جليبه البنات simple، وفي نفس الوقت كتعطيك واحد.